دونك شنو غنشوفو دابا؟ الا كانت عندنا ا ايغريك سكوند بلس بي ايغريك بريم بلس سي ايغريك ايكال الفا فوا اكس بو كالي اكس. دونك الا كانت عندنا دونك سي اف لي اكس ايكال الفا فوا اكس بو كالي اكس، شنو غنديرو؟ دونك بالنسبه لا سوليسيون دو ليكواسيون هوموجين كيبقى ديما بحال هو نفسه. دونك دابا غيتغير عاوتاني غير لا سوليسيون بارتيكولي. دونك عندنا 3 كا عاوتاني في لا سوليسيون بارتيكولي. دونك بروميير كا عندنا ايغريك بي ايكال كوا ا فوا اكس بو كالي اكس. حنا ديما غادي نحطو بحال هكا وغنجبدو ديما نجبدو ا. دونك شنو هي كا؟ متى غنديرو هاد لا سوليسيون بحال هكا؟ دونك سي كا هاد كا با racine de l'équation مثلا. دونك هاد عندنا دونك لا سوليسيون دو ليكواسيون هوموجين كنلقاو واحد لي دو سوليسيون ياك R1 et R2. دونك كا الا كانت كتخالف لينا R1 وعاوتاني كتخالف لينا كتخالف لينا R2، فهنا نقولو لا سوليسيون بارتيكولي ايكال A فوا X بو كالي X. دونك R1 و R2 راه كنجبدو دو سوليسيون لي هما غير كنجبدوهم من دالتا. دونك عندنا دوزيام كا Y P ايكال A فوا X فوا X بو كالي X. كنضربو X. دونك متى كنديرو هاد الكا سي واضح بعدا ياك. دونك متى كنقولو لا سوليسيون بارتيكولي ايكال A فوا X فوا X بو كالي X، سي لا راسين نكتبو سي لا راسين سامبل. الا كانت عندنا كا كتساوي اما R1 ولا كتساوي كا كتساوي R2. دونك نقدروا نقولوا لا سوليسيون بارتيكولي كتكتب على هذا الشكل. دونك ندوزو troisième كا y p égale a fois x carré fois x pour carré x. Donc si la racine double de l'équation. Donc عندنا R1 égale R2 égale 1 ديما وإن كا كتكون عندنا R1 égale R2. ملي كتكون عندنا كا عفوا ملي كتكون ناقص B sur 2 ملي كيكون عندنا une seule solution في حالة دلتا égale 0. دونك ندوز واحد الاكزومبل. دونك عندنا équation. دونك عندنا y seconde moins 4y prime plus 4y égale x pour moins 2x. دونك في هاد الحالة عطيوني الفا وعطيوني كا شحال كتساوي. دونك الفا égale كوا égale 1 و كا égale كوا moins 2. دونك لا سوليسيون ديال ليكواسيون اللي هو لا سوليسيون جينيرال. دونك نجبدو اول حاجه لا سوليسيون دو ليكواسيون هوموجين. دونك لا سوليسيون دو ليكواسيون هوموجين ليكواسيون هوموجين اللي هي موان 4 y prime plus 4 y seconde moins 4 y prime plus 4 y égale 0. دونك عطيوني دلتا في هاد الحاله شنو كتساوي؟ دونك دلتا راه باينه كتساوي لينا 0. دونك عندنا اون سول سوليسيون دونك اللي هو r ناقص b sur 2a égale كوا égale 2. دونك هادي هي r ولا R1 ولا R2 بحال سميوه كما بغيتو. دونك لا سوليسيون دو ليكواسيون هوموجين راه باين. دونك اللي هو a x plus b فوا x بو r دي x. دونك 2 x. بالنسبه a و b نقدروا نسميهم C1 C2 سميهم كما بغيتو. دونك دابا نجبدو افيك a و b ابارتيان r ديما نكتبوها. دونك دابا نجبدو لا سوليسيون بارتيكولي. دونك لا سوليسيون بارتيكولي في هاد الحاله شنو كيساوي؟ عندنا ك ايكال موان 2 مكتساواش مع ار. دونك في حاله ملي كتكون عندنا ك كتخالف ار ولا كتخالف ار1 ولا كتخالف ار2 كتخالفهم بجوج. دونك شنو عندنا y بي ايكال كوا a فوا x بو كالي x. دونك حنا غنقلبو على a. دونك هي a فوا x بو k اللي هي موان 2 k هي موان 2 فوا x. دونك غنديرو ديريفي بروميير ديريفي. دونك ا راه واحد كونستون. دونك عندنا ديريفي ديال هادي وعندنا ا هي كونستون. دونك ديريفي الاول شنو كيساوي لينا؟ موان 2 ا فوا الاكس بو
moins 2x. Donc, on dérive l'expo. Donc, dérive de constant à 0. A. Donc, on dérive de l'expo. Dérive de l'expo à bien. Donc, il y a moins 2x. Donc, il y a u'. Il faut l'expo de u. Alors, dérive de l'expo. Donc, dérive de moins 2x. Il y a moins 2 fois a fois l'expo moins 2x. Donc, dérive de tchani. Je ne sais pas. Donc, moins 2. On a donc, moins 2x dérive de moins 2. Donc, moins 2 fois moins 2, il y a 4. A fois l'expo moins 2x. Donc, l'étape tchani, je ne sais pas. Quand je vais remplacer l'équation, les atteindre. Donc, y seconde égale 4a fois l'expo moins 2x moins 4 fois y prime. Y prime, il y a dit. Donc, moins 4 fois moins 2, il y a plus 8 fois a fois l'expo moins 2x plus 4y 4a fois expo kali x il y a 2 non moins 2x. Donc مفهوم fois expo moins 2x هادشي سهل. دونك عندك هنا 4 دونك نعملو دونك هنا ربينا 4 بلس 8 اللي هي 12 بلس 4 اللي هي 16 donc 16 fois l'expo fois a fois expo moins 2x égale expo moins 2x. Donc expo مع l'expo غيمشي donc غتبقى عندنا 16 a égale 1 donc a égale quoi 1 sur 16 donc هادي هي a. donc شنو دابا la solution générale عندنا la solution de l'équation homogène اللي هو ax plus b fois l'expo de x plus la solution particulière اللي هو a fois expo moins 2x donc لقيناها اللي هي 1 sur 16 fois l'expo moins 2x. Voilà donc la solution générale. Donc نخليكم ان شاء الله نكملوا فيديو جاي ولا في لايف جاي. في اللايف جاي غنخدموا لي زيكزام ديال اناليز